عندنا جوج ديال لي بوطون هنايا. البوطون الاولى كتعتبر اكسيسيبل لان فيها واحد لو تكست غادي يشير للسكرين ريدر هاد البوطون شنو كدير. والبوطون الثانيه كتعتبر ماشي اكسيسيبل لان فيها غير واحد ليماج، وليماج ما غاديش يعني حتى شي حاجه لانها ما غاديش تقرا. مي غير هو واخا هادي اكسيسيبل فيها واحد ليماج هنايا. كيفاش نقولوا للسكرين ريدر ما يقراش واحد ليليمون؟ باش نديروا هادشي خاصنا نحيدوا واحد ليليمون من الاكسيسيبل دي تري. نشوفوا هادشي بالديتاي. شنو عندنا او نيفو ديال السلايد؟ الكود اش تي ام ال. من بعد عندي هنا واحد الدوم تري، واحد الشجره تري. ثانيا عندي واحد الاكسيسيبل دي تري، غادي نشرحوا هادشي شنو هو. بالنسبه لنا هاد الدوم تري الغرض الرئيسي ديالها هو كمثال كتشكل واحد الشجره اللي عندها علاقه بهذوك لي زيليمون اللي كاينين وسط من الاش تي ام ال ديالنا. وكمثال هاد الشجره شنو كنبغيو نديرو فيها؟ اما كمثال كنبغيو نحيدو دي زيليمون ديناميكمون، ولا كنبغيو نزيدو دي زيليمون. هادشي بجافا سكريبت. دونك كاين واحد لي بي اي اللي كيتسمى دوم اي بي اي اللي الغرض الرئيسي ديالو هو اما نقراو واحد ليليمون نحيدوه ناجوتيوه ولا نموديفيوه. هادشي كيدير بجافا سكريبت عن طريق واحد الدوم اي بي اي اللي الغرض الرئيسي منه اما نقراو من وسط هاد الدوم شي اليمون، اما نحيدو منها شي اليمون، اما ناجوتيو شي اليمون، اما نموديفيو شي بلاصه بالضبط. اللي كتهمنا حنا هي هاد الاكسيسيبل تري. شكون اللي كيخدم بها؟ واحد الاسيستيف تكنولوجي. ومن كنقولوا اسيستيف تكنولوجي، واحد التكنولوجي بحال السكرين ريدر غادي يقرا هذوك لي زيليمون اشنو فيهم باش الشخص يعرف باش خدام بالنسبه للناس اللي عندهم ديزيبيليتيز. السؤال مطروح هنايا، بما ان الدوم تري والاكسيسيبل تري كيتشابهوا علاش ما نخدموش بوحده؟ الكونديسيون اللي كاينه هنايا بان كل وحده فيهم عندها واحد الدور رئيسي وكدير واحد المانيبيولاسيون بواحد الشكل اللي هو خاص. الاولى اللي هي الدوم تري الغرض الرئيسي ديالها باي حاجه كتافيشي عندك او نيفو ديال السكرين راح تقدر طيح واحد الكونديسيون بانه بغيتي واحد البوطون ولا غير واحد الاليمون يبقى مافيشي مي غير هو ما يتقراش. دونك السكرين ريدر ما يقراش مي هو غادي يبقى مافيشي. دونك المانيبيولاسيون في هذا الكا ما خصهاش دير او نيفو ديال الدوم تري لان اي حاجه حيدتيها من الدوم تري غادي تحيد حتى من لافيشاج. حنا بغيناها تبقى مافيشيه مي غير هو ما تقراش. داكشي علاش عندنا جوج ديال الشجرات اللي هما مختلفين. وحده اللي هي الاكسيسيبيليتي للدور ديالها هذاك السكرين ريدر الا حددنا ليه حنا واحد ليليمون بالضبط ما بغيناهش يقراه كيحيدو من الاكسيسيبيليتي تري ما كيبقى مافيشي. مي هذا الدوم تري الدور الرئيسي ديالو اي حاجه عندها علاقه بالافيشاج راه الا مشينا حتى حيدناه من اليمون هنايا من الدوم تري راه غادي يطير حتى من لافيشاج. حنا ما كنبغيوش هادشي، حنا كنبغيو بانه يبقى مافيشي ما غير ما يتقراش. داكشي علاش عندنا جوج ديال الشجرات مختلفين. وحده غادي نقولوا بانها كتكلف بالديسبلاي والثانيه غادي نقولوا بانها كتكلف بريدين. الا غادي توصلنا لواحد النقطه بانه لا بالنسبه للدوم تري لا بالنسبه للاكسيسيبل تري بانه او نيفو ديال كل شجره واحد النود ايليمنت اما غادي يقراه السكرين ريدر اما ما غاديش يقراه. هادشي بالنسبه للاكسيسيبل تري. وبالنسبه للدوم تري اما غي افيشيه اما ما غي افيشيهش. عندنا واحد التول اللي كيسمى اتش ام ال بارسر هو اللي غادي يمشي بالاليمون ويحطوا لنا او نيفو ديال كل شجره. نبداو بالاول. عندنا اتش ام ال. اتش ام ال عنده واحد الابن اللي هو هاد عنده واحد الام اللي هو ميتا، ومن بعد هاد عنده واحد الام اللي هو تايتل اللي كتعني بانه عندنا هاد وسط من اتش ام ال هاي هاد وسط من اتش ام ال وميتا وتايتل هما ابناء رئيسيين ديال هاد. اي حاجه كتكون في نفس النيفو راه كتبان لك حتى او نيفو ديال الشجره في نفس النيفو. داكشي اللي كيتشكل في الدوم تري هو اللي كيتشكل في الاكسيسيبل تري. نكملوا الشجره ديالنا. بادي وهاد في نفس النيفو، اتش 1 وسط من بادي، فورم وسط من بادي، عندنا ديف وسط من فورم هاي ديف وسط من الفورم عندنا نيستد. من بعد ليبل وسط من ديف، ليبل وانبوت بجوجهم في نفس النيفو هاي انبوت وسط من ديف وليبل وسط من ديف. من بعد بوطون وسط من فورم، ديف وبوطون كاينين في نفس الليفل هاي بوطون وديف بجوجهم في نفس النيفو. داكشي علاش كنشوفوهم حنايا عندنا او نيفو ديال تري في نفس النيفو. راه نفس الكا راه اللي كتشكل هنا كتشكل حتى في الاكسيسيبل تري. وسط من بوطون عندنا واحد اس في جي، وسط من اس في جي عندنا واحد الباث وواحد سبان وسط من بوطون في نفس النيفو هي اس في جي. علاش عندنا سبان و اس في جي بجوجهم في نفس النيفو بجوجهم ابناء رئيسيين. سبان راه ماشي وسط شي اليمون، الاليمون اللي وسط منه هي بوطون. دوك الاب اللي كيحتضنهم هو بوطون. الشجرات ديالنا دابا تشكلوا بجوج، لا الدوم تري لا الاكسيسيبل تري. ما دابا شنو بغينا نديرو حنايا؟ الهدف ديالنا هو واحد ليليمون ما يقراهش السكرين ريدر. واشنا هو هاد ليليمون؟ هو الاس في جي. لان كيف ما قلنا او نيفو ديال واحد البوطون الاس في جي مديوره غير للديكوراسيون غير كايماج مي هو السكرين ريدر ما غيقراش منه. مي ركزوا معايا راه بغيت هاد الاس في جي تبقى مافيشيه، ما بغيتش نحيدها من هاد تري اللي هي الدام، بغيتها تبقى مافيشيه. مي شنو ما بغيتهاش تقرا. دونك مين كنقول ما بغيتهاش تقرا المانيبيولاسيون غادي دير في الاكسيسيبل تري. يعني خاصني نحيد هاد اس في جي
وباث من الاكسيسيبل دي تري. دونك اللي كيخولي ندير هذا الشيء هي واحد الاتريبيوت اللي نقدر نخدم بها ونيفو ديال اي HTML اليمنت. في هذا الكا غادي نخدم بها في SVG اللي هي اريا هايدن، وهذه بوليان ترو ولا فولس. من غنحدد ترو كتعني بانه هاد ليليمون اللي هو SVG ما بغيتش سكرين ريدر يقراه. من كنقول ما بغيتش سكرين ريدر يقراه يعني بغيت نطيرو من الاكسيسيبل دي تري ما يبقاش، دونك بغيت نحيدو. هاد اريا هايدن كتساوي ترو، غادي تحيد هاد النود اللي هي SVG والباث، غتحيدهم من الاكسيسيبل دي تري. غادي تسيليكسيونيهم، هما مسيليكسيونين وغادي يطيروا. دابا لا الاس في جي لا الباث ما بقاش. علاش الاس في جي والباث؟ لانه راه الاب والابن ديالو حتى هو غيحيد. الا حددت هاد اريا هايدن ونيفو ديال واحد الاب، راه الابناء ديالو كامل غتابليكا عليهم هذيك القاعده. دونك اريا هايدن كتساوي ترو، كتحيد لنا واحد ليليمون من الاكسيسيبل دي تري بانه ما يتقراش. ما غير ركزوا معايا، هاد اس في جي وباث راه بقى في الدوم تري ما تحيدش، لان المانيبيولاسيون حنا اللي درناها هاد اريا هايدن كتساوي ترو درتنا مانيبيولاسيون هنا باش ما يتقراش ماشي باش ما يتافيشاش. دونك المانيبيولاسيون نيفو ديال الدوم تري ما كتهمناش حنا، اللي كتهمنا هي هادي. ما بغيناش واحد ليليمون يقرا السكرين ريدر.